السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم طبعا فاتي تيفي. وعشكم مبروكة، تدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي، وطول العمر وزايد الرزق يا ربي، وبكل ما كتمنى. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم وصفة جديدة وسهلة في نفس الوقت ورائعة، غادي تحبوها بزاف بزاف بزاف. غادي نصاوب معكم ان شاء الله كونفيتور نتاع قشور الدلاح او بقايا الدلاح. يعني داك الباقي ديال الدلاح ملي كناكلو كيبقى الكونفيتور ديالو كيجي روعه شهوه منه. تحلفوا عليه ماشي ديال قشور الدلاح، وما مصاوبش بقشور الدلاح. وما تستغربوش بزاف، كاين ناس يستغربوا غادي يقول لك قشور الدلاح يعني ما كيتستعملوش حتى شي حاجه. لا، ام دابا الفوق لا ما غاديش تبقاي تلوحي قشور الدلاح نهائيا، غادي تستغليهم بواحد الطريقه زوينه ورائعه. وكما كيعرفوا بعض النساء ان قشور الدلاح يمكن نصاوب بهم شحال من حاجه، غير بعد ماشي كلشي. وكنصاوب بهم معسلات، يعني بزاف د الحوايج كنستغلوهم. وطبعا حتى الكونفيتور كيجي غزال شهوه منه، والطريقه سهله، ما كيطلبناش بزاف د الوقت، ما كنديرو فيش يعني شي حاجه اللي طلب لكم تمشيو تشريوها ولا كذا ولا تكلفوا. لا، كيجي كما قلت لكم روعه. جربوه وما غاديش تندموا، غتبقاو معتمدين عليه بزاف. بقاو معايا في لا فيديو ان شاء الله. نبداو على بركه الله. عندي هنا واحد الكميه ديال قشور الدلاح، هانتوما كما كتشوفوا يعني. وحاولوا ما امكن ملي يكون كياكل الدلاح ما يبقاش يعضو بسنان ديالو، يعني من تبغيو تستعملوهم وتعولوا انكم تستعملوهم وديروا بهم شي حاجه شي وصفه. ما تاكلوش الدلاح بسنيناتكم، راكم عارفين اللعاب ديال هذا وهذا وهذا. يعني بنادم يتفادى ديك الطريقه هذيك في الماكله. كلوه بالموس كما شفتوا عندي انا هنايا، كنقطعوه بالموس باش كتبقى نقيه. القشيره الدلاح كتبقى نقيه. وكما كتعرفوا طبعا واحد الملاحظه اخرى، يعني من كناكلوا الدلاح كيبقى واحد الطبيقه حمراء، كتبقى واحد الطبيقه حمراء. يعني ما كناكلوش يعني كندخلوا فيه يعني راه باسله، هذيك التحتانيه كتكون باسله، كتكون ديك الخضراء وديك البيضاء وديك الحمراء. يعني الحمراء كناكلوا داك الفوقاني ديالها كيكون حلو زوين. يعني الطبيقه التحتانيه ما كتنكلش، راكم عارفين باسله. صافي كما كتشوفوا كنحيدوا داك الطبقه الخضراء التحتانيه، هي ديك الطبقه الخضراء التحتانيه هي اللي كنحيدو صافي. وكنبقى كنقطعوهم هكا بهذه الطريقه هذه. يعني كنقطعوها عشوائيا، ماشي ضروري ديروا مربعات ولا مستطيل، ولا كتقطعوه عشوائي هكا صافي. كنمشي كنقطعو بحال هكا كامل. انا عندي واحد شويه راني قطعه من قبل وبغيت نوريكم هنايا هاد الشويه هذا، بغيت نوريكم الطريقه وصافي. يعني راه عندي كميه تبارك الله شويه مزيانه. وصافي كنمشي كنقطعو بحال هكا حتى كنكملو كامل. وعاد ديك الساعه ان شاء الله غادي نديروه يطيب، وراه كيجي غزال. شربوه ما تعكزوش ما تعكزوش، ما غاديش تندموا عليه من ديروه. غادي يجي زوين، غادي ترحموني عليه، كيجي رائع بزاف بزاف بزاف. وغادي تندموا ملي غديروه، غتندموا علاش ما كنتوش كتصوبوه شحال هادي. مربى تاع الدلاح او البطيخ الاحمر كيجي رائع بزاف. جربوه ما غتندموش عليه، كيجي زوين. انا بعدا شخصيا ما غاديش نبقى نستغنى عليه في الوقيته ديالو. ومنين تصاوبوه ديروه في الكونجيلاتور، في الفريجيدير، راه كيبقى معكم حتى العام، تدور عليه العام ويبقى عندكم ما كيضيعش نهائيا. وعلاش لا ما نستغلوش ما حد الموسم ديالو، نستغلو الدلاح ونستغلو قشور الدلاح طبعا يعني ماشي شي حاجه اللي غضركم ولا شي حاجه اللي غريبه، لا. يعني راه معروف قشور الدلاح يعني كنصاوبوا بهم بزاف د الوصفات، منهم الممثلات، منهم يعني كيتستغلوا بزاف د الحوايج، ومنهم حتى الكونفيتور طبعا. والصراحه انا يعني عجبني بزاف وحمقني. جاني صراحه من اخطر الكونفيتور اللي جربت حياتي، هو هذا رائع، عجبني بزاف بزاف، لا في المذاق ولا في
التشكيل ديالو اللوين اللي كيعطي كيجي روعه. وانتم كما كتشوفوا كنحيدوا غير داك القشيره الخضراء هي اللي كنحيدوا لا غير. وانت يا لاله انتي واش دارتك؟ يعني بغيتي تستغلي غير قشور الدلاح استغليهم كما درت انا. بغيتي ديري دلاحه كومبليت دلاحه يعني بالقشور ديالها وبالهبره ديالها ما تاكلوهاش حتى هي ديروها حتى هي ممكن حتى هي كتجي غزاله نفس المذاق نفس هذه كما درتو بالقشور كما درتو بالدلاحه كومبلي. يعني هنايا في لا فيديو كنوريكم يعني نستغلوا قشور الدلاح غير ناكلوا الدلاحه كنبردوا به وطبعا نستغلوا قشور الدلاح كما قلت لكم. لا انت واش طارتك بغيتي صوبي دلاعتك كومبلي صوبيها ما كاينش مشكل. وكما كتشوفوا معايا صافي انا ساليت يعني غنزيد هاد الكميه هذه مع الكميه اللي صوبت وغنديرو في طنجره الدقيق الكوكوط وندوزو ان شاء الله المرحله المواليه. كما كتشوفوا غناخذوا طنجره الضغط وغادي نديرو فيها ديك الكميه ديال قشور الدلاح اللي نقينا وغادي نعبروا قشور الدلاح ديالنا كما بغيتو تعبروه بالميزان عبروه بغيتو تعبروه هكا كما درت انا بزليفه عبروه. مثلا الا عبرتو بالميزان كان عندكم مثلا كيلو ديال قشور الدلاح غديروا نص كيلو سنيده. كان عندكم نص كيلو قشور الدلاح غديروا رابعه ديال سنيده. هكا كتمشي الطريقه ديال سنيده مع ديال قشور الدلاح باش كيجي متوازن الحلاوه متوازنه وكتجي هي هذيك. انا كما كتشوفوا كنعبر بزلافه يعني كنعبر بزلافه غنعبر هاد الكميه هذه الكميه اللي عندي وغادي نشوف شحال عندي وغادي نشوف شحال ندير يعني النصف ديالها. كميه ديال الدلاح كتكون كناخذوا النصف ديال الكميه ديال السكر سنيده. صافي غادي نكمل بحال هكا غادي نعبر وغادي نشوف شحال خرج ليا وكسا غنزيد عليه سنيده الكميه اللي خصها دار وما غاديش نخليوه لا يضل ولا يبات نهائيا. ماشي بحال الكونفيتور الاخر اللي كنخليوه يعني يضل واحد 4 سوايع ولا يبات حتى لا غد ليه. لا ديرو مباشره يطيب حيت هو دغيا كيطلق المياه ديالو مع سنيده دغيا غنسجمو غيطلق المياه وغادي نديروه على نار مهيله ما نسدوش الكوكوط ما نسدوهاش نديرو على نار مهيله حتى كيطلق لنا المياه ديالها. ملي كنشوفوا المياه طلقات ونسجم قشور الدلاح مع سنيده عاد ديك الساعتين كنسدو الكوكوط كنديروها الصفاره كدور 45 دقيقه لا اكثر ولا اقل. صافي هنايا غادي نعبر سكر سنيده ديالي. انا جاوني 6 ديال الزلايف ديال قشور الدلاح يعني غادي ندير 3 ديال الزلايف ديال سكر حبيبات. صافي انا نعبر هنا سنيده درت الزليفه الاولى وغادي ندير الزليفه الثانيه وغادي نزيد زليفه الثالثه على حساب القياس ديالي. صافي غادي نديرو على قشور الدلاح ديالي اللي درتو في الكوكوط وغادي نحركو مزيان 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 حتى ينسجم ليا قشور الدلاح مع سنيده. غادي نحركو مزيان هانتوما هذا هو القياس اللي درت للسنيده. غادي نكبو عليها وغادي ناخذ واحد ملعقه خشبيه وغادي نبقى كنحرك وغنديرو كما قلت لكم على نار مهيله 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 لمده 10 دقائق على ما يطلق المياه ديالو. وهنا غادي نزيد غادي نكه بسكر الفانيلا 2 شاسيات ديال 7 غرام من فئه 7 غرام المجموع 14 غرام. وغادي ناخذ معاهم واحد الحامضه طبعا اللي ما كنستغناوش عليها نهائيا في الكونفيتور كيعطيها واحد اللذه وواحد المذاق وواحد اللون رائع. ديما حامضه ما تستغناوش عليها في الكونفيتور ديالكم كتجي غزاله. غادي نقشروها وغادي نحيد غير القشور ديالها البراني وشويه مع ديك الابيض. صافي وغنحيد لها العظيمات كما كتعرفوا العظيمات راه كيطلقوا المروريه في الكونفيتور وغادي نقطعها حتى هي وغادي نزيدها مع قشور الدلاح ديالنا وسنيده والفاني ونحركوهم مزيان وعاد ديك الساعتين نديروهم على نار مهيله
ضروري هاد المرحله نار مهيله، ما تجهدوش البوطه. الا جهدتوا البوطه راه غادي ما غاديش يصدق معكم الكونفيتور نهائيا، غتحرق سنيده وغادي يطلق مذاق خايب وما غاديش يجي زوين. يعني تبعوا كما قلت لكم، غديروا على نار مهيله لمده 10 دقائق على ما غادي يطلق الماء. كما غتشوف معايا في الفيديو غادي يطلق الماء ديالو دغيا دغيا كيطلق الماء، ما يحتاجش انكم تبيتوه ولا نهائيا. وغادي يطلق معايا في الفيديو كما غادي نوري، كما غتشوفوا معايا عفوا في الفيديو كما غنوريكم على ما ندير الحامضه. ونار مهيله 10 دقائق حتى كيطلق المياه ديالو. وعاد كنسدوا الكوكوط ديالنا كنديروا الصفاره. وسمحوا لي الا طولت عليكم لا فيديو، ما بغيتش نقطعوا بزاف باش تشوفوا معايا المراحل والطريقه اللي كدوز منها كيدوز منها الكونفيتير، باش هكا يصدق معاكم. صافي دابا غادي نقطع الحامضه ديالي او الليمونه ونحيد كما قلت لكم ديك العظيمات. عندكم تخليو الليمون بالقشو بالعظيمات، راه غادي يطلقكم مروريه في الكونفيتير. وغير جربوا هاد الطريقه اللي وريت لكم بجميع المراحل ديالها، راه غادي ينجح معكم مليون في المية. رائع، ما غاديش يعني تقولي يضيع ولا نهائيا. غتبعوا المراحل اللي درت لكم والطريقه كامله مكموله، وغادي ينجح معكم ان شاء الله من الاستعمال الاول. غير ديروا المره الاولى صافي غادي ما غاديش تستغناو عليه. جربوه والله ما تندموا، كيجي غزيول يعني ما فيه ما يتعيب صراحه، ما فيه ما يتعيب. صافي كنحاول نحيد ديك الجليفه ديال الليمون ديالي من داخل هكا، وكنقطعها حتى كقطيعات عشوائيا صافي، وكنديرهم مع في الكوكوط ديالي. وكما قلت لكم اللي ما عمرها وجرباتو راه غادي تندم وغادي تصدم، وغادي مني غتذوق المذاق ديالو غتقول علاش ما استغليتش الخشو ديال الدلاح. رائع روعه. غير جربوا المقادير اللي كما درت لكم، المقادير اللي درت فيه ديال سنيده وديال الاخر وديال قشو الدلاح، وديروا داكشي اللي درت فيه كامل وغينجح معكم مليون في المية. صافي هنايا انا درت هنايا الليمونه ديالي، وغادي ناخذ ملعقه خشبيه ونحاول نحركو مزيان. صافي من بعد غادي نديرو على البوط على نار مهيله. هانتوما كما كتشوفوا ملي كتكونوا كتحركوا راه كيطلق الماء ديالو، كيبدا كيطلقوا حيت هو دغيا كيطلق الماء. انا درتو هنايا على البوط على نار مهيله. هانتوما شوفوا معايا راه بدا كيطلق الماء ديالو، يعني صافي راه بدا كيطلقوا، راه طلق كميه كافيه ديال الماء. دابا انا نسد عليه 10 دقائق الاولى من طلق الماء ما سديتش عليه. دابا عاد غنسد عليه ونخليه حتى يطيب وندير الصفاره ونتلاقاو ان شاء الله ملي يطيب. 45 دقيقه ديال الطياب ديالو لا اقل ولا اكثر. صافي هانتوما كما كتشوفوا هانتوما كما كتشوفوا راه نزل معايا ولا شفاف او ترونسبارون. كما كتشوفوا من تشوفوه ولا هكاك ترونسبارون ديك البقايا ديال قشور الدلاح ولاو شفافين. هانتوما كما كتشوفوا ديك الساعات نعرفوا صافي راه طاب. غنخليوه يبرد ديك الساعات غادي نطحنوه. ولا ندير الميكسور واخا طحنوه هكا كما غنديروا انا، طحنوه هكا واخا سخون. غادي نزيد معاه نضيف له واحد نص كاس ديال ماء الزهر. ماء الزهر عندي مقطر في الدار ديال المنزل، زدتو معاه. وغادي نزيد معاه حتى شويه ديال القريفه. وبالنسبه للقريفه نستنت بها راه كتبقى اختياريه، كاين اللي ما كيعجبهاش ولا ما كيعجبوش المذاق ديال القرفه ما ديروهاش. حنا كيعجبنا المذاق ديال القرفه في الكونفيتور، كيعطي واحد المذاق واحد اللون زوين. انا هنايا غادي نطحنو بالميكسور، هو باقي سخون غادي نبقى كنطحنو بحال هكا حتى يطحن ليا. وبالنسبه للطحين ديالو اللي بغات تخلي طريفين، اللي بغاتو طحنو يعني طحنو كامل تيبقى لين طحنو. انا ما كنطحنوش بزاف يعني كنطحنو ولكن كيبقى يعني شويه، فهمتوا. واللي بغات طحنو كامل في الطحان الكهربائي مونينكس طحنو فيها. واللي بغات طحنو في الطحان اليدوي اللي كنسميوها حنايا معروفه بالطحانه المطيشه، طحنوا فيها حتى هو كيجي زوين. ديال الدرجه اللي بغات الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه على حساب كما بغيتو يجيكم. نتوما كتحكموا في الختوريه ديالو ولا في الجراوه ديالو.
صافي غادي نطحنو مزيان مزيان ونردو على البوطه يتجمر. غادي نزيد شويه د القريفه وغادي نردو على البوطه يتجمر، ضروري ضروري ومؤكد نردوه على البوطه يتجمر. وديك الساعه عاد نبداو كنحيدو ديك الرغيوه ديال الكونفيتير. كما كتعرفوا ضروري خصها تحيد لحقاش كتعطينا مروريه وكتعطينا حريه في الكونفيتير. صافي انا هنايا طبخت عفوا طحنته ساليته، طحنته على حساب القياس اللي بغيت انا. كما قلت لكم نتوما تحكموا في الاخر ديالو، طحنوه على حساب كما بغيتو. تبغيتو تخلي فيه طريفين تخليوه، ما بغيتوش بلاش. ها نتوما كما انا درت له بحال هكا. صافي هذا هو القياس اللي بغيت. ها نتوما وكما قلت لكم تحكموا حتى في الختوريه وفي الجراوه ديالو. صافي دابا انا هنا غنزيد معاه واحد شويه ديال القرفه نسم بها. والقريفه انا ما كنستغناش عليها في الكونفيتير، كيعطي واحد اللون واحد المذاق غزال ورائع. صافي غادي نرجعو يطبخ مزيان. وغنحيد له الكشكوشه من الفوق. ضروري تحيدوا الكشكوشه الكونفيتير كما بغى يكون، ما تخليوهاش هكا. الا بغيتو تحتفظوا به في الكونجيلاتور كيصبر معكم حتى لسنه. ضروري حيدوا الكشكوشه وهكا ما يعطيكمش واحد المروريه في الكونفيتير، كيجي المذاق ديالو زوين. انا غنردو يطبخ وصافي. الكونفيتير ديالنا حاضر ناظر تبارك الله. وصل على النبي جا غزال كما كتشوفوا راه باقي سخون عاد حطيته من النار. واحد الملاحظه، ملي كتردوه يطيب ملي كطحنوه وتردوه يطبخ 20 دقيقه بالحساب على نار مجهده باش يعني كيعطينا داك اللون اللي بغينا وديك المذاق اللي بغينا وديك الخسوريه اللي بغينا. ولا بغيتوه طبعا شويه جاري، ما تخليوش يطبخ بزاف، غير شويه. انا كنبغيه بحال هكا ما جاري ما خاسر اصلا، حيت راه باقي غادي يخطر شويه. ملي غادي نديروه يبرد، ملي غادي يبرد ويشد راسو راه غادي يشد راسو وغادي يولي شويه خاسر. داكشي علاش غنديروه 20 دقيقه على نار مجهده. هانتوما كما كتشوفوا الكونفيتير ديالنا واجد كيجي غزال رائع وعطاني كميه تبارك الله زوينه. كما قلت لكم ما تقصحوش بزاف من الاول، ما تقصحوش بزاف نهائيا، ولا تفوتوا 20 دقيقه لا، حيت راه باقي غادي نديروه في الثلاجه وغادي يزيد يشد راسو وغادي يزيد يعقد. وصافي كناخذوا قرعه الزجاج ملي كيبرد طبعا كنديروا في قرعه الزجاج معقمين بطبيعه الحال وكتحتفظوا به في الثلاجه. والكميه اللي بغيتو تحتفظوا بها في الثلاجه لتحت ديروها في الثلاجه، والكميه اللي بغيتو تحتفظوا بها الكونجيلاتور باش يبقى معكم مده طويله ديروها في الكونجيلاتور. كما كتشوفوا هانتوما تبارك الله الكونفيتير جا رائع، تحلفوا عليه ماشي ديال قشور الدلاح، جا روعه. غير جربوه ما غتندموش وغادي ترحموني عليه. كيجي غزال بزاف، المذاق ديالو ولا اروع. هانتوما كما كتجيو معايا في الصوره كيعطيه واحد اللوين مذهب مزيون غزال. روعه منه شهوه منه، كيجي زوين بزاف. وضروري ما تستافدوا به في الثلاجه لحقاش ما فيش مواد حافظه وما فيش مصنعات، ما فيه حتى شي حاجه من هادشي كامل، يعني طبيعي 100%. وهذه هي الكميه اللي حصلت عليها. وكنتمنى تدعموني بلايك ديالكم وباللي كومونتير ديالكم زوينين بحالكم باش هكا نجيب لكم الجديد ووصفات سهله. صدقيني سيداتي غادي تجربيه وما غاديش تندمي عليه وغادي ترحميني عليه. رائع ولا اروع. من احسن المربى اللي جربت هو قشور الدلاح. اخر الفيديو غنوريكم واحد المقيطع خليت الكونفيتير حتى برد ونوريكم كي جا راه كيزيد يختار كيزيد يزيان. هانتوما كما كتشوفوا هنايا خليته حتى برد مزيان درتو في الثلاجه وبرد مزيان. هانتوما كما كتشوفوا راه عقاد وزيان ولا زوين بزاف شهوه منه كيشهي صراحه. انا راه رائع. انا غنهز واحد شويه بمعلقه. كما غادي تشوفوا راه غادي يبان لكم عقد على الاول. في الاول راه كان جاري لحقا كما كتشوفوا الحاجه سخونه راه كتكون مطلوقه وجاريه. داكشي علاش تحكموا فيه في الاول، ما تخليوش يعقد لكم ولا تسناوه يعقد على البوطه. لا خطا، لا ما ديروش حتى يبرد.
عاد غتشوفوا القوام ديالو الرائع. نتوما كما كتشوفوا معايا شتي كيعقد لي. يعني هذا هو الكونفيتور اللي كيعجبني على هذا القياس هذا، ما نزيد له ما نقص له، بحال هكا كيجي رائع. ها نتوما شفتوا كيعقد ليا وشد راسو جا مزيون. يعني في اللول كان كيبان جاري لحقاش سخون، دابا لا، دابا راه عقد ليا ولا زوين، يعني جاهز للاكل. وصافي هكا نكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم طبعا. وشكرا بزاف لكم على التعاليق وعلى لي لايك وعلى المشاهدات ديالكم الزوينين والتعاليق ديالكم الزوينين بحالكم. هكا كتشجعوني ندير لكم وصفات زوينه وفيديوهات جديده. وعيدكم مبارك سعيد، خليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله. الى فيديو اخر، باي باي.